قال لها بنتي بلغتي. قالت لها بابا راني صمت رمضان اللي فات كامل، واش ما رديتيش البال؟ قال لها وتعطيني بلغتي، عطي لبوك العذاب، عطيني بلغتي. واحد السيدة سافر راجلها وعندها جوج وليدات. المهم وهي تدق على جارتها اللي حداها، خرج لها غير راجلها. قالت لي عافاك واش كاينه سناء؟ قال لها لا راه مسافرة. قالت لي وشوف الله يرحم لك الوالدين، راه انا راجلي مسافر وبغيت ننشط وبغيت نزهق وبغيت نبدل الجو شوية. قال لها دخلي. قالت لي لا راه باغي نخلي معاك الوليدات ترجع عافاك الصباح. واحد الدري صغير عندو شي عام ونص، اول كلمة نطقها ملي بغى يهضر قال خالي. المهم في هذاك النهار نيت مات خالو وما يتنواو، زاد شي 3 ايام وينطق عمتي تاني في نفس النهار ماتت عمتو. ولاو حاضين مع والدي اللي يقول بابا ولا ماما. المهم داز شي 15 يوم ويقول بابا. مشى باه يجري يتوضى يصلي ويتسامح مع عباد الله ويدور على الناس. المهم دا راجع في العشية لدارو وما يلقى الناس بانين الخزانة. مالكم ما مالكم؟ قالوا لي راه جارنا مريح فوق الكرسي مسكين تسكت ليه القلب. ما عرف شكون باه. واحد عنده المراقبيحه بزاف وزغبو الله، فكر باش يعاود يتزوج. المهم بدا كيبلاني ليها ويريح معاها. قال لها حبيبه باك مزوج جوج عيالات؟ قالت لي اه. قال لها وخوك تا هو مزوج جوج عيالات؟ قالت لي اه. علاش؟ وهي تهز واحد القرعة ديال المناضه حداها بدات تخبط بها في الطبلة. قالت لي زيد كمل اش باغي تقول؟ قال لها بغيت نقول لك انت مرات مالك مزوجه بواحد. واحد الاستاذة ديال الفرنسية مشات بغات تشري ببغاء perroquet. المهم هي كدير نضاضر ديال الشوف ماشي بحال هادو الكاع ديال الكاس، ناقص لها الشوف بزاف. المهم مشات عند مول الطيور لقات عنده واحد الببغاء ويقول لها هذا استاذه من حظك الزوين راه لقيتيه قاري مزيان. قال لها هزيتي لي رجلو اليمنى كيدوي بالفرنسيه، هزيتي لي رجلو اليسرى كيدوي بالانجليزية. هي تنقز، هي قالت له لا هزيتهم لي بجوج. هو ينقز ال perroquet قال لها راه غنطيح العورة راه غنطيح. واحد طاح غيبوبة ومسك عليه الله شوية وما يهزو ولادو داوه لروسيا. المهم شي سيمانه ضرباتو الفايقه، خرجوا للجرده ديال ال clinique، هز راسو كيلقى التيتيز داير بيها الزوينات والزعرات، الفرامليه بيضين، الدنيا خضراء وقدامو ال piscine والجبال. ويبان لي مسعود ولدو وجهو كحل وسنانو كحلين بادل، ويقول لي وليدي جيتي كدير في الجنة خليتك في جهنم. واحد الدري صغير عندو شي عام ونص، اول كلمة نطقها ملي بغى يهضر قال خالي. المهم في هذاك النهار نيت مات خالو وما يتنواو، زاد شي 3 ايام وينطق عمتي تاني في نفس النهار ماتت عمتو. ولاو حاضين مع والدي اللي يقول بابا ولا ماما. المهم داز شي 15 يوم ويقول بابا. مشى باه يجري يتوضى يصلي ويتسامح مع عباد الله ويدور على الناس. المهم دا راجع في العشية لدارو وما يلقى الناس بانين الخزانة. مالكم ما مالكم؟ قالوا لي راه جارنا مريح فوق الكرسي مسكين تسكت ليه القلب. ما عرف شكون باه. واحد عنده المراقبيحه بزاف وزغبو الله، فكر باش يعاود يتزوج. المهم بدا كيبلاني ليها ويريح معاها. قال لها حبيبه باك مزوج جوج عيالات؟ قالت لي اه. قال لها وخوك تا هو مزوج جوج عيالات؟ قالت لي اه. علاش؟ وهي تهز واحد القرعة ديال المناضه حداها بدات تخبط بها في الطبلة. قالت لي زيد كمل اش باغي تقول؟ قال لها بغيت نقول لك انت مرات مالك مزوجه بواحد. بغا يزيدها حتى هي حتى. وحده كتبت لصاحبها محمد انا راه خصني نصارحك وما تقلقش عليا، غنقول لك الصراحة. قال لها قولي انت راك عارفاني ouvert ما كنتقلقش عليك، هادي 4 سنين وحنا في فيسبوك ما عمرني تقلقت عليك، ها قولي يا عمري. قالت لي هو راه خاصك تعرف انا راه هو عباس صاحبك. قالت لي عندك تقلق. وحده سولت راجلها قالت لي فكرني يا حبيبي كيفاش تلاقينا النهار الاول وكيفاش عرفتيني. قال لها بصراحة لحت النمرة لصاحبتك ووزيتيها انت. وحده تبع واحد الحمق في الطريق، هي تجري وتابعه من وراها يجري، تا سخفت على خاطرها وهي décidé انها غتوقف، اللي بغى يوقع يوقع. ووصلت لعند هذاك المسطي قال لها انا شديتك، يلا نوبتك دابا تبعيني. قال لك الدول المتقدمة اخترعوا رادار كيحطوه في هذيك البلاد، الغد كتعطيهم شحال من شفار كاين في هذيك الدولة. المهم داروا بين النص ديال العالم، حدهم جابوه للجزائر حطوه ورجعوا ليه الغد باش يشوفوا شحال فيه من شفار، هما يلقاو الرادار تا هو شفروه طيروه بقات على البلاصة. واحد العروسة هبيله شوية، المهم زوجوها مشات عاشت مع ناس راجلها في دار وحده، وهي تعيط على امها كتسقسي فيها واش عايشه بخير الاحوال ديالها. قالت لها الوالدة دارهم كبيرة وكيجيبوا الخير بزاف، واكلين شاربين، غير هو راه كل واحد فيهم كينعس بيت عنده اتساع بزاف، الا انا مهمتي اللي كينعسوني مع ولدهم. محمد بغيت نصارحك وما تقلقش مني عافاك. قال لها صارحيني، انا عمري ما عمرني تقلقت عليك، هادي 4 سنين وانا كنهضر معاك في فيسبوك ما عمرني تقلقت عليك، قولي اللي كاين. قالت لي عنقول. قال لها قولي. قالت لي ورانا هو عباس صاحبك. واحد مبلي بالشراب الله يعفو عليه، جا ال week-end بغا يخرج يمشي يشرب برا، قالت لي مراتو كتمشي كتعطل ما كنعرفك فين مشيتي ولا مع من ريحتي، اخويا اجيب هذاك الحرام نشربوه هنا وهنينا. يا بنتي علي الشيطان. قالت لي لا والو عجيب شراب هنا المهم ما تخرج. داكشي اللي دار جاب شراب ريحت حداه هي، يلا كيشرب. قالت لي والو عطيني ندوق هاد الشراب، عطاها الذوق ولا تشاربها مع القرعة. une fois سالات القرعة وهو يصوني عليهم شي واحد في الدار تريتيت، وهي تخبط جنابها هي. قالت لي ناري راجلي، نقز هو من الشرجم بجوجهم في كرشهم العجينة. وحده تبع واحد الحمق في الطريق، هي تجري وتابعه من وراها يجري، تا سخفت على خاطرها وهي décidé انها غتوقف، اللي بغى يوقع يوقع. ووصلت لعند هذاك المسطي قال لها انا شديتك، يلا نوبتك دابا تبعيني. واحد مبلي بالطاسه الله يعفو عليه كيشرب، المهم هذاك النهار باغي يمشي يشرب، وهي تقول لي مراتو قالت لي اسمع عافاك كتمشي كتعطل كدرع ما كنعرفك فين مشيتي، عجيب هذاك الشراب وشربو هنا في الدار. يا بنتي نهاك الله. قالت لي لا اشربو هنا في الدار اخويا. المهم جاب الشراب حطو في الطبلة، جات ريحت حداه شوية، ضاقت معاه شوية، بدات مع الشراب. سالاو القرعة الاولى، صنع عليهم شي واحد في الباب، هي تقول لي ناري راجلي، وينوض نقز من الشرجم.